هذه الساعة برعاية بيتزا السعودية. طيور الصباح. معلمة مشاعل. ألو. صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا حلوة؟ زينة. يا حلوك صحية بدري كمان اليوم أنتي. صح؟ إيه. يا سلام على بنتي الحلوة بطلة. طيب أنتي ليه صاحية بدري؟ علشان أكلمك. عشان يا حظي عشان تصحين بدري علشاني. يا حلوك يا ماما كذا، هذه البنت الجميلة الأمورة تصحى بدري علشان تكلمني. يا الله أنتي أحلى صديقة صراحة. طيب يا حبيبتي إيش سويتي أمس عشان سويت حديث. سويتي حديث؟ كيف يعني؟ كتبته. أنتي كتبتي حديث؟ يا سلام. ذكريني أنتي بأي صف معلمة مشاعل؟ ثاني. صف ثاني. يا سلام. طب إيش الحديث اللي كتبتيه؟ حديث يعني أقرأ لك. إيه تقرأ لي إيه؟ عن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. يا سلام على بنتي الحلوة، صفق لها أنور. يا سلام. يا سلام عليكي. أنتي وين لقيتي هذا الحديث؟ لقيتها في الإنترنت. في الإنترنت لقيتيه؟ أنتي تعرفين تبحثين في الإنترنت؟ يا سلام عليكي. ماما حطت لي. ماما حطت لك إياه، الله يعطيها العافية ماما. أنتي اخترتي إنك أنتي تبحثين عن حديث ولا ماما اختارت؟ ماما اختارت إنه أنتي تشاركينا اليوم بحديث. يا سلام، مرة اختيار ماما جميل. قلتي لها شكرا؟ لما تسكرين مني قولي لها كمان، تقول لك أبلة نوف شكرا. صح؟ طب لما قريتي الحديث يعني بعيدة أنا وياكي، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. شوفي إذا أنت يعني مرة بطلة بتقولي لي إيش معنى الحديث. معناه أن إيه؟ أن أنا الشيء اللي أحبه إيه؟ أحب أخوي زي أنا ما أحبه ده. يا سلام على بنتي الحلوة، بالله صفق لها مرة ثانية. يا سلام. يا سلام عليك. يعني زي ما أحب يكون عندي فستان حلو، كمان أنا أحب أنه يكون عند الناس كلهم فستان حلو، صح؟ وزي ما أنا أنجح كمان أتمنى أنه كل الناس تنجح، صح؟ يا سلام عليكي مرة. وأتمنى للناس الخير. يا الله يا سلام عليكي، مرة جميلة أنتي مشاعل، مرة جميلة. أنا صراحة مرة فخورة فيكي اليوم، مرة رائعة أنتي. أبي أنوف سمي. أنا يوم كنت بصف أول كنا نتصل عليك ولا تردين. والله ما أرد. الله يهديني، ليه ما أرد؟ بس أكيد حبيبتي ما ترسلون رسالة يمكن بدري، صح؟ إلا ما أرسل من الليل. لا ما كانت تجي، حتى لما أنا أفتح من عندي وهم يفتحون من عندهم في الكنترول جنب التليفون ما يلاقون في رسائل. شوفي الآن لما أرسلتي أنت بدري على طول طلعتي أنت أول واحدة، صح؟ وأمس كمان طلعتي أنت أول واحدة. خلاص أنت أرسلي بدري إن شاء الله وعلى طول نطلعك، صح؟ طب شوفي بقول لك شيء بس سر، ما حد يسمعنا. أنا مرة أحبك. وأنا أحبك أكثر وأكثر وأكثر من الكرة الأرضية. يا حظي يا حظي. ومرة أنا سعيدة مرة لما تكلميني، يا الله أحس أني أنا قاعدة كذا مبسوطة في الحلقة، تخليني أبتسم عشان أنتي إنسانة مرة جميلة.
مرة أحبك. وأنا بعد. طيب حبيبتي مشاعل، إحنا أصدقاء الحين صح؟ إيه. بكرة إن شاء الله كمان أنت حتنامين بدري إن شاء الله، وتصحين بدري وتكلميني صح؟ إن شاء الله. قولي إن شاء الله. إن شاء الله. أحسنتي. طيب يا حبيبتي، يصير بكرة إن شاء الله أسمعك إن شاء الله. إن شاء الله. يلا حبيبتي مع السلامة. مع السلامة. كبس. طيور الصباح. دكتورة تماضر، دكتورة تماضر، دكتورة تماضر، دكتورة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مرة أحبك زي كده صحيت عشان أشارك معاكم. يا حبيبتي أنتي، أنا كمان مرة أحبك، مرة شكرا عشان أنتي صحيتي تشاركين معاي. شكرا يا حبيبتي، عشان أحلى حاجة بالصباح إنه أنتي وأخواتك وأخوانك طيور الصباح يشاركونا. حبيبتي أنتي. دكتورة، تبغين تصيرين دكتورة في أي مجال؟ دكتورة إيش؟ دكتورة؟ دكتورة تماضر على الخط صح؟ أنا أي؟ طب قولي لي اللي عندك. كن بالسمك إن صار دهرك أرقما وحلاوة صار غيرك علقما إن الحياة حبتك كل كنوزها لا تبقى لنا على الحياة ببعضنا أحسن ولم تزرع حتى بالسنة أي الجزاء الغيث يبغي النعمة. خلاص خلصت؟ دكتورة تماضر، دكتورة، دكتورة. طب لحظة بس الحق الأدبي نصفق لها أول قبل ما نطلع. يس. دكتورة، دكتورة تماضر، تماضر، تماضر. تسمعني هي ولا ما تسمعني ولا وشو؟ طيب خلونا بس نعيد الاتصال فيها بليز مرة ثانية. دكتورة تماضر، دكتورة تماضر، تماضر. ألو. ألو. إيه يا ماما ليه ما تردين؟ تسمعيني؟ تسمعيني ماما؟ تسمعيني حبيبتي؟ طيب احنا يعني صفق لها، أكيد صفقنا لها، بس إنه شكرا حبيبتي. تسمعيني آخر مرة؟ تسمعيني؟ ايوه. طيب ماما، تبغين تصيرين دكتورة ايش؟ طب. اي طب ايش ماما؟ طب. اي طب ايش حبيبتي؟ طب عيون، طب كل شيء. طب عيون وطب اذن وطب كل شيء. اوكي حلو. طيب حتعالجين الناس بفلوس ولا بدون فلوس؟ تعالجين الناس بفلوس ولا بدون فلوس؟ ولا بفلوس شوي؟ كثير. بفلوس كثيرة. خلاص اوكي اتفقنا. طب حبيبتي انا مرة احبك. حتى انا مرة احب الكرة الارضية. تحبيني قد الكرة الارضية؟ يا حظي انا قديش الكرة الارضية. رب ان شاء الله كمان. يا حلوي يا حلوي يا حلوكم كذا كثير ام سعود. مرة شكرا يا حبيبتي، عشان انا مرة كمان احبك قد الكرة الارضية.
أي أكثر، الكرة الأرضية ولا السماء؟ طبعا نحب قد الكرة الأرضية وقد السماء. أنتوا كمان برضو لأن نحبكم في 6 الصبح قد الكرة الأرضية وقد السماء. ودنا نقول لكم انتظرونا بس شوي، ناخذ فاصل سريع بإذن الله تعالى ونرجع بعدها معكم نتواصل في 6 الصبح من الآن لحد الساعة 8 بإذن الله تعالى. كعادتنا ما زلنا نحمل فرشة ملونة تلون صباحاتكم بما تستحقون. هذه الساعة برعاية بيتزا السعودية. طيور الصباح. القارئ عبدو، صباح الخير. عبدو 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 ولا دكتورة آية؟ اي أنا عارفة أنهم أخوان. دكتورة آية. قارئ عبدو، يلا. ألو، صباح الخير. أهلا، كيف حالك يا ماما؟ ألو. إيه يا ماما أسمعك. تسمعني حبيبي؟ عبدو؟ أنا آية. أنتي آية، صباح الخير يا دكتورة آية، كيف حالك؟ أنا آية هاني. إيش تبغين تقولين لنا؟ دكتورة دكتورة آية، دكتورة آية. يمكن ما أدري، صعب المكالمة من عندهم الظاهر أو شيء. عموما خلوني أذكر بالأرقام التواصل معنا سواء لطيور الصباح أو حتى في عنوان حلقتنا لليوم. تجارب ناجحة مع الاختبارات، تكنيك جيد، خطة جميلة، شيء خلينا نتغلب على صعوبة هالأيام هذه ونعيش أولادنا بشيء مرة كويس وجميل. وضربت لخمة لأنه أشروا لي قالوا لي إن الاتصال جاهز. طيب دكتورة آية، شوفوا ترى آخر مرة إذا ما ردت خلاص يعني. دكتورة آية، ما أنا ماني سامعتها، ترى ماني حاسة إنه معي مكالمة. دكتورة آية، هكمل الصورة الأخيرة بتاعت الإنسان. تبغين تكملين الصورة حقت الإنسان؟ أيوة. طيب حبيبتي، بس أول شيء نقول السلام عليكم أو صباح الخير، صح؟ السلام عليكم. أي حبيبتي، عليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا ماما؟ الحمد لله. الحمد لله. طيب حبيبتي، تبغين تكملين الصورة؟ هكمل الصورة. يلا حبيبتي أسمعك تكملينها. ويطوف عليه. لا أول شيء، لحظة آية، أول شيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطوف عليه ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وجزاهم
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك قرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. أحسنتي ماما، صفق لنا. أحسنتي حبيبتي. هيا عبدو حيكلمنا ولا زي أمس ما يبغى؟ ما يبغى حيقول. طيب أعطيني أكلمه. أنا أحبك آية. عبدو ترى ما حنعطيك بيتزا. كيف يا ماما؟ طيب بكرة إن شاء الله تكلمنا عبدو. طيب خلاص كذا كثير أنا. طيور الصباح. الضابط عبد العزيز. أهلا، صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا أبوي؟ الحمد لله. بأي صف يا ماما؟ رابع. كل عبد العزيز وش ينادونه؟ كل عبد العزيز وش ينادونه؟ أبو إيش؟ أنا أبو عبد الله. أنت أبو عبد الله؟ لا أنا عبد العزيز. طيب بس كل عبد العزيز يقولون له أبو سعود. إيه أنا بكذا. بس أنت تبي كذا، تبي أبو عبد الله، ما تبغى أبو سعود صح؟ إيه. طيب يا أبو عبد الله، إيش عندك مشاركة؟ إيش رايك فيني؟ بس ما أقول لك لا الضابط عبد العزيز ولا شيء، أقول لك أبو عبد الله. طيب خلاص اتفقنا؟ إيه. طيب يا حبيبي، عندك تقول لي قرآن؟ إيه. يلا يما، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجل فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور ذلك يومئذ يوم عسير هذا الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا فأرقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم نظرهم عابد وبشر. خلاص. أحسنت، صدق الله العظيم. تبغى تصير ضابط يا عبد العزيز صح؟ اي ما شاء الله. طيب يعني كذا تمسك سلاح وتحارب وكذا، ولا تقعد في البلد وتنظم السير لا ودي أجاه. ما شاء الله، تروح عند الحدود صح؟ ايه.
يا سلام على وليدي الحلو. ما تخاف أنت من السلاح صح؟ إيه. يا سلام عليك، بطل أبو عبد الله. إيش رأيك خلاص يصير كل ما تتصل علينا قل لهم أبو عبد الله بس؟ إيش رأيك؟ إيه عادي. عادي. ولا أضرب لك تحية وأقول لك الضابط عبد العزيز؟ أبو عبد الله لا ما أدري. أبو عبد الله أحسن من الضابط عبد العزيز. ما أدري. طيب كلهم إيش رأيك؟ مرة كذا مرة كذا. أي شيء. خلاص. كلهم نفس الشيء. كلهم نفس الشيء. كلهم نفس الشيء. إيه. طيب بس لين قلنا الضابط عبد العزيز يصير يعني نميز شغلك. أبو عبد الله يعني بعدين أنت ليش اخترت عبد الله؟ الوالد اسمه عبد الله؟ إيه. عشان كذا أنت أبو عبد الله؟ إيه. يا أخي غير كل عبد العزيز وأبو سعود، خلك أبو سعود بس. إذا أبو عبد الله عشان يعني أبوي وأنا. إيه شو تسوي؟ إيه شو تسوي؟ ما سمعتك. إيش قلت يا أبوي؟ إيش قلت آخر شيء؟ ما سمعتك. قلت عشانها بصير ولد. عشان بيصير ولد؟ إيه اسمها عبد الله. عشان بيجيك ولد ويصير اسمه عبد الله، يعني أنت الحين ضامن إن أول شيء بيجيك ولد صح؟ إن شاء الله. إن شاء الله. طيب وإذا جاتك بنت وش تسميها؟ ما أدري. أفا لا كذا تفاهم معك. طب تسمي لا وش أي شيء الحمد لله. الحين بتسمي أنت عبد الله على اسم الوالد، طب ليش ما تسميها على اسم الوالدة؟ أي شيء يعني ما أدري. لا وش ما في تدري، تسميه على الوالد تسميه على الوالدة. طيب أنا بتشوف أفا الحين أكيد تسمي على الوالد ما تسمي على الوالدة. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. إيه أنا أقول عادي تقول عادي. طيب أجل يعني بتسمي عليها. إيه إن شاء الله. إن شاء الله. طيب يا حبيبي أنا مرة أحبك. أنا بعد. يلا حبيبي أسمعك إن شاء الله بكرة عشان إحنا صرنا أصدقاء صح؟ إيه إن شاء الله حبيبي. مع السلامة. مع السلامة. عشان عبد العزيز تراجع في اللحظة الأخيرة وقال إنه بيسمي على اسم أمه، لأن أنا ضد طبعا متحيزة أنا يعني أكيد مع الأمهات، فعشان كذا كانت بيتزا هات بترسل له البيتزا قمت أنا وقفتها. لما قال بيسمي على اسم الوالدة قلنا خلاص كملنا المسيرة للبيتزا الكلاسيك الكبيرة المقدمة من بيتزا هات يعطيهم العافية اللي كانت من نصيب عبد العزيز الضابط عبد العزيز بين قوسين أبو عبد الله. طيور الصباح. هذه الساعة برعاية بيتزا هات السعودية.